my room, my world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. السلام عليكم اخوتي. اليوم غادي نديرو تشوفوا معنا واحد ليكسبيريونس جديده. كان عندي مشكل ديال الكليبات كيعانيو من الشمس. راكم عارفين دابا الحراره هنايا في داكشي الشمس. حاولنا اننا نصنع لهم واحد درقناهم من الشمس باش يبقى يجيهم لقدام البيت ديالهم. خليكم معنا، ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو في لاشين ديالنا وبارطاجيو ماكس. واحد الحمق. علاش؟ بصح اخي والله ما كنت عارف. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright. It's hard to breathe, but that's alright. Hush. نتمنى عجباتكم لا فيديو. ما تنساوش تابوناو لاشين يوتيوب وفعلوا الجرس وديروا اللايك. قول لهم اخي مسيح شي كلمه تنسى. ديروا شي كومونتير جيم، بارطاجيو ماكس. تسناونا نديرو فيديوهات جداد. ما تبخلوش علينا بالبارطاج ولي لايك وداكشي. يلا